ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. تعالوا نعمل مع بعض كده النوتيلا بطريقه سهله وجميله جدا وسريعه. احنا هنعمل النوتيلا النهارده بدون شوكولاته يا حبايبي. هقول لكم دلوقتي هنعملها ازاي، بس هوريكم كده شكل النوتيلا بتاعتنا وجمالها واللمعه الجميله اللي فيها ديت. شايفين الجمال، وشايفين هي قد ايه متماسكه وسهله في الفرد جدا في السندوتشات. ان شاء الله الطريقه تعجبك، ومقاديرنا سهله بسيطه ومتواجده في كل بيت. انا عملت النوتيلا كده وحطيتها في بطرمانات زجاج. انا عقمت البطرمانات دي حلو يا حبايبي ونشفتها، لازم تبقى ناشفه. ونزلت بيها بالنوتيلا وهقفلها بقى كده واغطيها واحطها في التلاجة واستعملها للسندوتشات للمدارس. جميله جدا وان شاء الله هتعجبك وهتعجب اولادك، والطعم هيعجبهم. انت عارفين ان النوتيلا دلوقتي غاليه، فاحنا هنعملها بمقادير بسيطه وسهله. شايفين الجمال والمقادير بسيطة جدا. عملت لي البطرمانين اللي حضراتكم شايفينهم دولت. معانا كده كوباية سكر، كوباية زيت، كوباية لبن، 3 معالق كاكاو خام. الكاكاو الخام ده يا حبيب قلبي بديل الشوكولاتة. ومعانا نسكافيه بطعم البندق علشان نديها ريحة النوتيلا اللي في اللي بره بالظبط. هننزل كده يا حبايبي بالزيت واللبن والسكر على بعض. اول حاجة هننزل بها اللبن، بعد كده هننزل بالسكر، بعد كده هننزل بالزيت. المفروض ننزل مع المقادير دي كده بكيس النسكافيه، بس انا نسيته في الاخر. فانتوا بقى تنزلوا بالمقادير دي كلها وتحطوا عليها كيس النسكافيه. انا بوريكم كده ان انا لسه محطتش الكاكاو والنسكافيه، بس انا كنت المفروض احط النسكافيه قبل الكاكاو، بس انا نسيته وحطيته بعد الكاكاو علشان يدوب معاكي. وتقدري برضو لو حابه انك تدوبيه في معلقتين ميه بره وتكبيه على الخليط، مفيش اي مشكله. بس انت حتى لو حطيتيه في الاخر مش هيعملك اي مشكله، وهيديكي نفس الطعم ونفس المطلوب يعني اللي انت عايزاه. احنا هنحط بقى كده الكاكاو وهنقلبه، وبعد كده بقى هنضرب لحد المكونات كلها ما تتجانس مع بعضها. هتلاقيها تقلت. شايفين بقى الجمال؟ شايفين اللون عامل ازاي وشايفين الشكل؟ عملنا نوتيلا في 5 دقايق. هننزل بقى كده بالكيس النسكافيه وهنضرب تاني، وبعد كده البطرمانات اللي قلت عليها. وهننزل بقى كده. عايزه اقول لكم ان الريحه والله العظيم جميله جدا والطعم اجمل واجمل. شايفين النوتيلا الجميله بتاعتنا وقد ايه متماسكه وجميله وسهله جدا في الفرد. معلش بقى انا كنت عاملاها لكم في الفينو، بس المقطع ده اتحذف مني يا حبايبي. معلش بقى، انا اسفه على الغلطه ديت. بوريكم كده بقى شكل النوتيلا زي ما وريتكم في اول الفيديو. يا رب بقى كده الفيديو يعجبكم، ولو وصلتوا معايا لحد هنا ما تبخلوش عليا باللايك والشير والسبسكرايب وتفعيل الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. يلا يا حبايبي كلكم جربوا الطريقه دي كده لاولادكم واعملوها لهم في السندوتشات، والله العظيم ما يعرفوا ان هي مش نوتيلا. مش هتفرق اي حاجه عن النوتيلا اللي بره. يلا بقى انزل بسرعه هنا كده حط اللايك. بتمنى الفيديو يعجبكم وبتمنى تشتركوا لي في القناه، وشكرا لاحلى متابعين. واشوفكم بقى كده مع الجمال. شايفين الجمال وشايفين الشكل، شايفين العظمه؟ حاجه كده عظمه. عاوزه اقول لكم ان هي مغذيه ومفيده جدا. احنا هنشيل الشوكولاته ونحط بدلها الكاكاو الخام. هيبقى بديل الشوكولاته وهيديكي نفس الطعم. يلا بسرعه بقى انزلوا حطوا اللايك كده، مش هتخسروا حاجه. هتدوسوا دسه صغيره كده هتعملوا اللايك. واللي مش مشترك في القناه يشترك ويفعل زر الجرس علشان يوصلكوا كل جديد. واشوفكم على خير يا احلى متابعين. هسيبكم بقى مع المنظر الجميل ده كده تستمتعوا بيه. يلا بسرعة، مستنين ايه؟ انزلوا حطوا اللايك. سلام.